السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوان خواتاتي حبوباتي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. ومح عليكم الزيونات ديالي، توحشتكم بزاف. انا يلا جيت دابا من الخدمه، ضربتها بتدويشه. قريت واحد الكومونتير، واحد السيده كتبت لي عافاك هاجر، ديري لنا كيفاش نتقداو من امازون. عطيتيني فكره، شكرا ليك. ودابا غادي ندير لك نيت الفيديو اللي غيستافدوا منه بزاف ديال الناس. دابا البنات غادي نصور لكم كيفاش غادي تقداو من امازون. خليكم مع الفيديو، كنتمنى انكم تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر لانكم فريمون غادي تستافدوا منه. ديروا لي اللايك الله يخليكم. اللي ما مشاركش معايا في القناه يشترك معايا في القناه في الضغط على الزر الاحمر او اشتراك او سبسكرايب، وفعلوا الجرس باش ديما يبدا يوصلكم الجديد. وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم الا كانوا محتاجين هاد لا فيديو هذا. الا ما محتاجينش هاد لا فيديو غيحتاجوا فيديوهات اخرين، رجعوا ليهم وشوفوهم. صافي، يلا نشوفوا لا فيديو. خليكم معايا. بغيت نقول لكم واحد الحاجه، محتاجين شي حاجه اخرى كتبوها لي في كومونتير. اي فيديو محتاجينه اختكم هاجر في الدمه، هاجر في الدمه. يلا هو غادي نمشي نصور لكم من البيسي. يلا البنات، هذا الفيديو ديال راجلي، هذا الفيديو هذا كتشوفوه بانه راه ملون. ما علينا البنات. كتجيو لجوجل، انا غنحاول نزومي لكم باش تعرفوا مزيان. غادي نعطيكم الطريقه اللي غادي تخدموا بها بالبيسي، وغادي نعطي لكم الطريقه اللي غادي تخدموا بها بسميتو من التليفون. بالنسبه للتليفون غتمشيو غير للاب ستور، غادي تيليشارجيو لابليكاسيون ديال امازون. بالنسبه اللي عندهم البيسي ونفس الخطوات، بالنسبه اللي عندهم بيسي راه كيدخلوا غير من هنا، كيديروا امازون. خوتي هنا كتمشي للاب ستور، كتحلها كتكتب امازون. انا دابا حيت لا بلوبار غيكون بغاها غير من التليفون، غندير لكم الطريقه ديال التليفون. كتكتبوا امازون كتخرج لكم، ها هي كتيليشارجيوها. انا مع كنت ديجا تيليشارجيتها، غير غادي نعاود زعما نعاود نشددها. ها هي من غادي تيليشارجا غادي تدخلوا ليها. ها هي تيليشارجات، ها هي تيليشارجات البنات. كنحلوها، كتكرييو ها هي كريي ان كونط. كتكليكو على هذاك كري ان كونط، كتكتبوا الفورماسيون ديالكم، السميه والكنيه والنيميرو التليفون، وكديروا واحد المود باس. صافي. خاص النيميرو التليفون يكون مقاد باش هما كيصيفطوا لكم واحد الكود باش كتاكتيفا. كتدخلوا لادريس ديالكم، يعني كتدخلوا لي فورماسيون ديالكم كوريكت، سيرتو لادريس، لان سيرتو نيميرو التليفون والادريس. لان شو بغيت نقول لكم، لان تخيلوا ديروا لا كوموند وفي الاخر لادريس تكون ماشي هي هذيك. مي جي بي اس، عندك جي بي اس ديال امازون كيخرج لادريس واش كوريكت ولا لا. من ما كتكونش كوريكت كيقول لكم هاد لادريس انتروفابل، يعني ما لقاهاش باش نتوما كتفيريفيو. من بعد ملي كديروا الفورماسيون ديالكم، ها هي غادي نحلها باش نوريكم نكمل لكم البنات. ملي كتحل لينا لابليكاسيون، ها هي راه تحلات لينا. راه كاينين لي فونت فلاش البرومو، ديما خاصكم تقلبوا واش كاينين لي فونت فلاش. الفونت فلاش البنات راه كتكون في لاكوي، تتكون في الدخله ديال لابليكاسيون بحال هكا. تتكون فونت فلاش فيها بزاف ديال لي بروموسيون دي زارتيكل جوسكا موا 70. دونك دابا نتوما مثلا كنتو انتريسي بواحد لو برودوي سبيسيال، كنتو باغيين واحد البرودوي، كتكتبوا هنا الغوشيرش ديالكم اش بغيتو. الا ما كنتوش نتوما بغيتو غير تبداو تقلبوا في كل شيء في امازون كامله في البوتيك كامل، راه ما كتكتبوا حتى شي حاجه، كتبقى تهودوا طلعوا حتى كتلقاو، حتى كتشوفوا داكشي اللي غادي يعجبكم. سينو كتكتبوا نيشان البرودوي ديالكم اش بغيتو. انا دابا مثلا كنقلب على التلفزيون 32 بوس، ها هنا
كنبدا نقلب وكنشوف لي مارك وكنشوف ان ميم طون شحال من ايطوال. هذيك النجمه خاصها تكون مربعه الفوق، الا كانت 3 كنعرفوا التلفازه ايانا، كانت 4 كندخل ولا 5 ديما كندخل لي كومونتير ديال الناس اللي كيخليو. هذه نصيحه من وزاره ديال الصحه. ديما قلبوا لي كومونتير ديال الناس لي زافي اشنو كتبوا. بعض المرات كيديروا لكم تصاور باش كتشوفوا لارتيكل غيال، كتشوفوا حقيقه الصوره ديال داك البرودوي اللي شريتو، ولا كيكتبوا لي كومونتير فوالا راه شنو كاين، ها شنو راه التلفازه زوينه، راه خايبه، لي كولور ديالها خايبين، ها شنو ناقصه، هذا. المهم انا الاخوان كنقلب لتحت، غادي نهبط حتى لتحت باش نشوف لي زافي ديما كيكونوا لتحت. انا مازال كنقلب، هانا لقيت التصويره انتم بارفوا كاين حتى لي فيديو. فوالا من التصويره كيبان لكم حتى الحجم ديال التلفازه كيفاش دايره. بغيف دابا غادي ندير اجوتي او باني. ها هي دخلت عندي باني. مثلا دابا انا مازال بغيت نزيد شي حاجه مازال نشريها، غادي نكتب مثلا روجا ليفر. قولي لي راه هاجر انت كتحماقي لي العكوره. ايها الاخوان كنحماق على العكوره. ها هو غادي نختار هاد الكيكو هذا، حتى هو غادي ندير له، نتوما غتختاروا لا كولور. حتى هذا غادي نديرو اجوتي او باني 3.99. والله الا تفاجأت بالثمن رخيص. هانا درتو في الباني ديالي. دابا غنمشي للباني نشوف شنو فيها. ها هما لي زارتيكل اللي عندي في الباني ديالي. تنادم معايا الحال وما بغيتش نشري هادشي كامل دابا. اش غادي ندير؟ شنو المعمول؟ ما بغيتش الحاجه كندير ليها سوبريمي، ولا بغيت نشريها حتى من بعد كندير ميتر دو كوتي، يعني ما بغيتش نشريها دابا تنوجد ليها فلوسها وكتبقى عندك. هادي غنديرها ميتر دو كوتي، هاد المجوار حتى هو ميتر دو كوتي، وهاد العلاقه حتى هي ميتر دو كوتي. دونك شنو بقى ليا؟ بقاو ليا 3 لي زارتيكل ها هما. هاد 3 لي زارتيكل غندير باسي لا كوموند. ها هي خرجت لك لا كوموند. مي كتخرج لك لاباج بحال هكا، الا عملتي فورماسيون مقاد لي فورماسيون ديالك مقادين كيخرج لك لادريس وكلشي كيخرج لك، زعما كلشي كيخرج لك اوتوماتيك. كيخرج لك حتى لانفو دو بايمون، كيخرجوا لك حتى لا كارت اللي مدخله. واحد النصيحه من عند اختكم هاجر، فيما تشريو شي ارتيكل من اي سيت ديما مسحوا لا كارت، ما تخليوهاش، لان لا كارت بعض المرات كتكون غير كدوز التليفون. انا دابا غادي نمسح هادو بجوجهم غادي بثلاثه بهم غادي نمسحهم، لان ما كنحملش. انا دابا غير نسيتها وصافي، انا ما كنحملش نخلي لا كارت ديجا باقيه، لان بعض المرات كتبقى دوز في الباني ديالك ما كتحس براسك حتى كدير سوبريمي، حتى كدير باسي لا كوموند حتى كتمشي ليك لا كوموند. كاينين دي زابليكاسيون ديال لا بنك، ملي كديري باسي لا كوموند كيجيك واحد لو كونط في ديك لابليكاسيون ديال البنكه ديالك، حتى كتكونفيرمي لا فونت عاد باش يمكن لك ان عاد كتفاليدا لاشا. هذه زوينه ديروها. اي واحد عنده البنكه ما حتى يدير ديك الكود باش يتفاليدا لاشا ديالو. انا دابا غادي نمسح هادشي كامل حتى نبغي ندير لاشا عاد ندخل لا كارت ديالي. كنتمنى انكم هاد النقطه هادي تنتمنى انكم تكونوا فهمتوها، سيرتو ديك لابليكاسيون ديال التليفون ديروها في تليفونكم ديال لا بنك، وديروا بان لاشا ديالكم تدوزوا ديك سميتو حتى تكونفيرموها في لابليكاسيون ديال لا بنك. ياك مثلا بغيتو تعرفوا الارتيكل وقتاش غادي يوصلكم، انا غادي ندخل هاد لا تيليفزيون هذا وغادي نشوفوا وقتاش غادي يوصلني. بحال دابا 3 لي زارتيكل يقدروا يا اما يوصلوني ب3 بهم دقه واحده، الا كانت امازون، الا كانت لا مارك ديال امازون، حيت هاد امازون هادي تقدر تكون امازون هي اللي دايره ديك لي مارك، تقدر يكون شي كليون اخر
هو اللي كيبيع في داخل الامازون. الا كانوا لي زارتيكل ديال امازون راه غادي يوصلكم في نفس النهار، ما كانوش لي زارتيكل ديال امازون راه كل ارتيكل كيوصلكم في وقيته. هاد التلفازه هادي مثلا راه غادي تكون هي غادي نشوفها غتوصلني نهار الثلاث. انا دخلت انا بغيت نوريكم هنا، دخلت باش نوريكم بان لابليكاسيون كتجيك الكود في لابليكاسيون باش كتفاليدا غير الصوت ديالي سابق الصوره. هنا دابا غادي ندخل التلفزيون باش غادي نوريكم بان التلفازه راه غادي تجيني نهار الثلاث. صافي يعني كنتمنى انا حاولت نشرح لكم، كنتمنى انني ما نسيت حتى شي حاجه. بالنسبه لي شونج راه كاين واحد النيميرو في لو كونط، في النيميرو هنايا انا ما دخلتش كاع وريته لكم، انا غندخل نوريكم باش يمكن لكم تتصلوا الا بغيتو ديروا ان شونج. انا غنكمل لكم الفيديو. هنا البنات غادي نرجعوا لابليكاسيون ديالنا، بغينا نفهموا مثلا بغيتي تبدلي شي حاجه. انتوما الا بغيتو فونت فلاشي بروموسيون، بغيتي تشوفوا غير البروموسيون اللي دايره امازون، راه كتكليكو عليها. هما لي فونت فلاش، هما هاي اوفر ستار، كتشوفوا كاع كتبقاو هوادين حتى كتشوفوا شنو هما لي زوفر اللي دايرين ولا فونت فلاش اللي دايرها امازون. كترجعوا بهذا السهم هذا. حنا بغينا نعرفوا كيفاش غادي نديروا لي شونج. ما جاتنيش ولا بغيتي ترجعيها لقيتيها مهرسه كترجعيها كتغومبورساي، ما وصلاتكش لارتيكل كتغومبورساي، بغيتي تبدلي لا طاي ولا تبدلي لا كولور كديري سيرفيس كليون. ها هي كتكليكي على سيرفيس كليون. ها نتوما البنات مي كتخرج لك هاد لاباج هادي كديري لا ليفريزون كوموند روتور. هادي الا بغيتيها الا كان عندك المشكل ديال لا ليفريزون، يا اما بغيتي تماصلاتكش ولا بغيتي تبدلي كيما قلتي ولا هذا، كديري هنا وكديري كونتاكتينو. صافي هادشي اللي كاين الاخوان. كنتمنى انني نكون وصلت لكم، حاولت نبسط لكم في الشرح. وإلا كنتو خاصكم مازال شي حاجه مازال بغيتو تعمقوا في الامازون قولوا لي خاصكم تعرفوها. ولا بغيتو شي ابليكاسيون ولا شي سيت بغيتو تقداو منه ما عرفتوش تقداو منه قولوا لي. اختكم هاجر راها في الدمه وعندها مع هادشي. الا بغيت نشرح لكم باش تقداو مثلا في لو بون كوان ولا افيتو ولا شي حاجه، سيرتو لو بون كوان انايا الا كنتو محتاجين بغيتوني ندير فيديو على لو بون كوان، انا زعما في الذمه ديالكم ندير لكم فيديو ندير لكم داكشي كاع اللي كتحتاجوه. كنتمنى انكم تعاونوني بالبارطاج وديروا لي لايك الاخوان، ومرحبا والف مرحبا بالناس اللي عاد التحقوا بيا بالقناه. وبمحيا لكم والى فيديو قادم ان شاء الله. تشاو تشاو مع السلامه.